القصة تبدأ من عام 1979 عندما هاجر رجل من فيتنام يدعى هان بان إلى كندا كلاجئ سياسي، وهناك تعرف على امرأة تدعى بيك وهي لاجئة فيتنامية أيضا. بعد فترة وجيزة تزوج هان وبيك وأقاما في مدينة تورنتو في مقاطعة أونتاريو وأنجبا طفلين، جينيفر بطلة القصة عام 1986 وفيليكس عام 1989. كانت حياة العائلة بسيطة في البداية، وبدأت تتحسن مع مرور الوقت، خصوصا بعد أن عثر هان وزوجته بيك على وظائف في مصنع ماغنا انترناشونال لتصنيع قطع غيار السيارات. بحلول عام 2004 استطاعا أن يشتريا منزلا كبيرا في بلدة ماركام في أونتاريو، إضافة إلى جمع رصيد لا بأس به من المال في البنك. وبما أنهما كانا مثالا جيدا على نجاح المهاجرين إلى الغرب، توقع هان وزوجته بيك أن ابنتهما جينيفر وابنهما فيليكس سيعملان بجد أيضا لتأسيس مستقبل جيد في كندا. أما نالهما الأرضية المناسبة منذ الصغر وانتظرا منهما أفضل النتائج. جينيفر مثلا سجلها في معهد لتعليم البيانو في عمر الرابعة وكانت مبشرة بالخير، وعندما دخلت المدرسة كانت طالبة متفوقة في جميع المواد وحققت كل الجوائز التي كان من الممكن تحقيقها. سجلها أيضا في نادي للتزلج على الجليد وتميزت فيه أيضا، وكان من الممكن لها أن تنافس على مستوى كندا في اللعبة لولا تعرضها لتمزق رباط في ركبتها. خلال المدرسة الابتدائية كانت جينيفر تعود من نادي التزلج في 10 مساء وتنهي واجباتها المدرسية في منتصف الليل، ثم تتوجه إلى السرير للنوم. كان الضغط عليها شديدا جدا، خصوصا أن هان كان من الآباء الصارمين الذين يطالبون أبنائهم بتحقيق درجات كاملة، وكذلك كانت زوجته بيك ولكن بشدة أقل. في 14 من عمرها كانت جينيفر واثقة من أنها ستنال لقب الطالبة المتفوقة، ولكن طالبة أخرى حصلت على اللقب. تفاجأت جينيفر وأصيبت بخيبة أمل كبيرة. كان ذلك اليوم نقطة تحول كبيرة في حياتها. بدأت تسيطر عليها فكرة سلبية: ما الفائدة من المحاولة إذا لم يعترف أحد بجهودك؟ وبدلا من التعبير عن تأثرها وصدمتها الشديدة، ارتدت ما أسمته بقناع السعادة، حيث كانت تتظاهر أمام من يسألها بأنها جيدة وليست مستاءة أبدا مما حصل. في السنة الدراسية التالية في الصف 9 تحديدا تراجع مستوى جينيفر الدراسي بشكل كبير، ووصل متوسط معدلها في جميع المواد إلى 70% فقط، بعد أن كانت درجاتها كاملة في السنوات السابقة. لم تشأ جينيفر أن تصيب والديها بخيبة أمل جديدة، لذلك قامت بصنع بطاقة تقرير درجات مزورة باستخدام المقص واللاصق وبطاقات التقرير القديمة وآلة تصوير المستندات. انضمت جينيفر إلى ثانوية ماري وارد الكاثوليكية، وكانت الأجواء في المدرسة مثالية بالنسبة لطالبة مثل جينيفر التي كانت طالبة اجتماعية تستطيع الاندماج مع الطلاب والطالبات من جميع الأعراق ومن جميع الفئات، سواء كانوا لامعين ومتميزين في المدرسة أو حتى مستهترين، كما أنها كانت تركز دائما على أن تعيش اللحظة. شخصيتها الودية والواثقة هذه كانت تخفي وراءها إحساسا بالعار، وذلك لشعورها بعدم الكفاءة بسبب تراجعها في الدراسة وخوفها من كشف عائلتها لتزوير الدرجات، خصوصا أنها استمرت في تزوير بطاقات التقارير خلال الثانوية. كما أنها كانت تعاني من رقابة والديها الشديدة، كانا ينتظرانها يوميا أمام المدرسة عند موعد الانصراف ويمنعانها من حضور الحفلات ويراقبان جميع نشاطاتها خارج المدرسة. كانت رقابتهم المفرطة نابعة من حبهم لها وخوفهم عليها بكل تأكيد، ولكن بالنسبة لجينيفر كان الأمر طغيانا واستبدادا. في أحد الأيام عندما كانت جينيفر في الصف 11 كانت تعاني من نوبة ربو ولم تكن قادرة على التنفس.
رآها زميل لها يدعى دانيال وونغ، هدأها وساعدها واستطاعت تجاوز المشكلة. كان ذلك الموقف كفيلا بأن تقع جينيفر في حب دانيال. كان دانيال شابا متهورا، وكان قد اتهم بالإتجار بالمخدرات بعد أن عثر رجال الشرطة على نصف رطل من الماريجوانا في سيارته. ورغم سمعته السيئة هذه تعلقت فيه جينيفر بسرعة، وكانت تقول لصديقاتها عنه: لقد أنقذ حياتي، إنه يعني كل شيء بالنسبة لي. لم يكن لدى والدي جينيفر علم بعلاقتها بدانيال، وهكذا أضيف سر ثاني لقائمة الأسرار التي تخفيها عنهم. أما السر الثالث فكان رسوبها في الثانوية العامة. رسبت في مادة واحدة، هي مادة التفاضل والتكامل، ولم تستطع التخرج من الثانوية والالتحاق بالجامعة بسبب هذه المادة. استمرت جينيفر في الكذب على والديها، وأخبرتهم بأنها نجحت في الثانوية، وبأنها التحقت بجامعة رايرسون لتدرس العلوم فيها لمدة 2 ثم لتنتقل إلى جامعة تورنتو لتدرس الصيدلة كما كان يتمنى والدها. بالنسبة لهان وبيك، كان دخول ابنتهما الجامعة مناسبة تاريخية، وأهدى هان ابنته بهذه المناسبة كمبيوترا محمولا. اشترت جينيفر كل ما يلزم من مستلزمات دراسية، إضافة إلى كتب مستعملة في مجالات علم الأحياء والفيزياء. وعندما بدأ العام الدراسي تظاهرت بالحضور كطالبة جامعية. كانت تحزم حقيبة كتبها كل يوم وتذهب باتجاه مركز النقل العام الموجود في وسط المدينة. كان والداها يعتقدان أنها تذهب إلى الجامعة، وبدلا من ذلك كانت تذهب إلى مكتبات عامة، حيث كانت تبحث عن موضوعات علمية لها علاقة بدروسها، وتملأ هوامش كتبها بملاحظات غزيرة. كانت تقضي أوقات فراغها في المقاهي أو بزيارة دانيال في الجامعة التي كان يدرس بها، كما أنها عملت كنادلة في أحد المطاعم، وعملت أيضا كمعلمة حيث كانت تعلم العزف على البيانو. بعد مرور عامين على تظاهرها بالتسجيل في جامعة رايرسون، أخبرت والديها بأنها قبلت في برنامج صيدلة في جامعة تورنتو، وبأنها ستنتقل إليها كما كانت مخططة منذ البداية. وبالطبع كانت السعادة تغمر والديها. استغلت جينيفر الموقف واقترحت عليهم أن تقيم 3 ليال أسبوعيا مع صديقتها توباز في سكنها القريب من الجامعة. تعاطفا معها ووافقا على الفكرة، لأن المسافة بين بيتهم وبين جامعة تورنتو طويلة جدا. كان هان وبيك يعتقدان أن ابنتهما تعيش مع صديقتها بالقرب من الجامعة، في الوقت الذي كانت فيه جينيفر تعيش مع دانيال وعائلته في بيتهم الواقع في مدينة أجاكس. كذبت جينيفر على والدي دانيال أيضا، وأخبرتهم أن والديها موافقان على إقامتها معهم، وكانت تختلق الأعذار في كل مرة يطلبان منها التعرف على عائلتها. كانت تعيش حياة مزدوجة، واستطاعت أن تخدع الجميع طوال فترة دراستها المزعومة. بعد 2 إضافيتين كان الوقت قد حان نظريا لتخرج جينيفر من جامعة تورنتو. ساعدها دانيال في العثور على شخص من الإنترنت ليصنع لها كشف درجات مزور، وعندما جاء موعد حفل التخرج أخبرت والديها بأنهم لم يسمحوا للطلاب المتخرجين إلا ببطاقة لضيف واحد فقط لعدم وجود مقاعد كافية، لذلك فضلت إعطاء هذه البطاقة لصديقتها لكي لا يشعر أحدهما أنه قد استبعد. تقول جينيفر: كانت هناك مبررات في رأسي تقول لي أنه يجب علي الاستمرار في الكذبة، وإلا خسرت كل شيء جميل في حياتي. بعد أن أوهمت والديها بأنها انتهت من دراستها الأكاديمية، أخبرتهم بأنها تطوعت للعمل في مختبر فحص الدم في مستشفى سيك كيدز كجزء من شهادتها الجامعية، وطلبت منهم أن تبقى لأيام أكثر في سكن صديقتها، لأن العمل يتطلب أحيانا مناوبات في الليل وفي عطلة نهاية الأسبوع. سارت الأمور على ما يرام في البداية، ولكنها لاحظ شيئا غريبا. لم يكن لدى جينيفر زي موحد
أو بطاقة دخول من مشفى سيكيتس، لذلك اشتبه في الأمر. وفي اليوم التالي أصر على إيصالها هو وبيك إلى المشفى بسيارته، وعندما وصلوا طلبوا منها أن تريهم مكان عملها. ارتبكت جينيفر وقالت لهم أنه لا يسمح لأحد بالدخول لأن منطقة عملها معقمة، ونزلت من السيارة بسرعة ودخلت المشفى. لحق هان وبيك بابنتهما فاختبأت في أحد الممرات. سألا الممرضات في الداخل عن متطوعة اسمها جينيفر، وكان الرد صادما: لا يوجد في هذا المشفى أي متطوعين. بقيت جينيفر مختبئة حتى فقد والداها الأمل من العثور عليها وغادر المشفى. وعندما عادت إلى البيت واجهها والدها بالحقيقة، فاعترفت بكل شيء. اعترفت أنها لم تتطوع في مشفى سيكيتس، وبأنها لم تدرس الصيدلة في جامعة تورنتو، ولم تكن في يوم من الأيام في جامعة رايرسون، ولم تتخرج حتى من الثانوية. أخبرتهم أيضا أنها لم تكن تقضي الوقت في سكن صديقتها توباز، بل في منزل عائلة صديقها دانيال. صعق والدا جينيفر وأصيبا بالذهول. قالوا لها بأنها جلبت العار للعائلة، ووضعوا اللوم الأكبر على دانيال، واعتبروه السبب في ضياع ابنتهم. بعد معرفتهم بالحقيقة، فرض هان وبيك رقابة شديدة على جينيفر ومنعاها من رؤية دانيال. أخذا منها هاتفها المحمول لمدة أسبوعين، بعد ذلك سمحا لها باستخدامه بحضورهما فقط. في النهاية كان يسمح لها بقدر ما من الحرية تدريجيا. سمحا لها بمواصلة عملها في تعليم العزف على البيانو، وسجلاها بدورة مادة حساب التفاضل والتكامل لتحصل على شهادة التخرج من مدرستها الثانوية وتلتحق بالجامعة. كانت جينيفر تحب دانيال بجنون، ولم تستطع الالتزام بأوامر والديها. بدأت تسترق المكالمات معه خلال الليل، وتلتقي به من وقت لآخر خلال الدقائق الفاصلة بين دروسها. في أحد الأيام نشرت جينيفر على أحد مواقع التواصل: الحياة في بيتنا تشبه الحياة تحت الإقامة الجبرية. لم تكن قادرة على تحمل رقابة والديها الشديدة، ومما زاد الأمر سوءا بالنسبة لها أن دانيال بدأ يشعر بالضجر من التخفي ومن الرومانسية السرية، كما أنها لم تكن مستعدة لترك المنزل لأنها تخاف مواجهة عائلتها. لذلك فكرت في خطة بديلة تتخلص بها من رقابة والديها الصارمة، وتعيش حياتها بحرية دون الحاجة لمواجهتهم. الفكرة المجنونة التي توصلت لها جينيفر هي استئجار قتلة محترفين لقتل والديها لتحصل على حصتها من الميراث، والتي كانت تتجاوز 500,000 دولار من أملاكهم ومن أموال التأمين على حياتهم. ورغم كل الغباء والجنون في فكرة كهذه، إلا أنها أعجبت دانيال، وبما أنه كان يملك خلفية إجرامية أعطاها رقم صديق قديم له يدعى كراوفورد، كما أعطاها هاتفا محمولا وشريحة جديدة لتتواصل مع صديقه وتطلب منه المساعدة. راسلت جينيفر كراوفورد وسألته عن استئجار قاتل مأجور. أجابها بأن العملية تكلف عادة 20,000 دولار، ولكنه مستعد لتنفيذها مقابل 10,000 فقط لأنها صديقة دانيال. وافقت جينيفر على المبلغ، واستمر التواصل بينها وبين كراوفورد بعد ذلك للتخطيط للعملية. في صباح 8 من تشرين الثاني عام 2010 كتب كراوفورد لجينيفر: اليوم بعد انتهاء العمل سيكون موعد اللعبة. في مساء اليوم نفسه كانت جينيفر تشاهد مسلسلا في غرفتها في الدور العلوي، بينما كان والدها هان نائما في غرفته، ووالدتها بيك تشاهد التلفاز في الصالة في الدور الأرضي. أما أخوها فيليكس فقد كان في مدينة هاملتون، حيث كان يدرس الهندسة هناك. في الساعة 9:30 تقريبا نزلت جينيفر إلى الصالة لتودع والدتها قبل النوم للمرة الأخيرة ولتفتح باب الصالة، ثم عادت إلى غرفة نومها. بعد حوالي نصف ساعة أضاءت جينيفر نور غرفتها لمدة دقيقة بالضبط وأطفأته. كانت هذه إشارة منها للعصابة لبدء تنفيذ العملية. تتكون هذه العصابة من 3 أشخاص: الأول كراوفورد،
الذي كانت تتواصل معه جينيفر، إضافة إلى شخصين آخرين، ديفيد وكارتي. تلقى أفراد العصابة الإشارة واقتحموا المنزل. وجه أحدهم مسدسه إلى بيك، وصعد الآخر إلى الدور العلوي ووضع مسدسه على رأس هان وأمره بترك السرير والنزول إلى الصالة. أما الشخص الثالث فدخل إلى غرفة جينيفر وهددها بسلاحه وقادها بين الغرف لتعطيه الأموال الموجودة في المنزل. وبعد أن أعطته 10,000 من الدولارات ربط يديها إلى درابزين الدرج والتحق برفاقه في الصالة. في الأسفل انفجرت بيك بالبكاء وتوسلت إليهم ألا يؤذوا ابنتها جينيفر. أجابها أحدهم: اطمئني، هي بخير ولن تصاب بأي مكروه. أجبر أفراد العصابة هان وبيك على النزول إلى القبو ورموا أغطية على رأسيهما، ثم أطلقوا رصاصتين على هان، الأولى أصابت كتفه والثانية أصابت وجهه، و3 رصاصات على بيك جميعها في الرأس، ثم غادروا المكان فورا. تمكنت جينيفر بطريقة ما من الوصول لهاتفها الذي كان مدسوسا في حزام بنطالها، رغم أن يداها كانت لا تزال مربطة خلف ظهرها. استطاعت الاتصال برقم الطوارئ وطلبت منهم المساعدة. أثناء المكالمة حدثت مفاجأة غير سارة بالنسبة لجينيفر. سمعت صوت أنين وصراخ قادم من الأسفل. What's your name? My name is Jennifer. Someone just broke in? Someone broke in and I heard shots like pops. I don't know what's happening. I'm tied upstairs. Does it sound like gunshots? I don't know what a gunshot sounds like. I just heard a pop. كان ذلك الصوت صوت والدها الذي استعاد وعيه ورأى جثة زوجته إلى جانبه. وصلت سيارات الإسعاف والشرطة إلى المكان بعد عدة دقائق ونقل هان إلى المشفى القريب. قالت جينيفر للشرطة أن لصوصا دخلوا المنزل بحثا عن المال وربطوها إلى درابزين الدرج وأطلقوا النار على والديها. بدأت التحقيقات في الحادثة وبرزت الكثير من الأسئلة التي لم يجد المحققون أجوبة لها. كيف اقتحمت العصابة البيت دون استخدام أي أداة في فتح الباب؟ كيف استطاعت جينيفر الاتصال بالطوارئ ويداها مربوطتان خلف ظهرها؟ إذا كان هدف اللصوص السرقة حقا، لماذا أطلقوا النار على شاهدين وتركوا جينيفر الشاهدة الثالثة دون أن يصيبوها بأذى؟ بدأت شكوك المحققين تدور حول جينيفر، لذلك تم تعيين فريقا لمراقبة تحركاتها. استدعوها لأخذ إفادتها، وبناء على طلبهم مثلت أمامهم كيف لوت جسدها لتخرج هاتفها المحمول، وكيف اتصلت بالطوارئ وهي مربوطة اليدين. بعد 3 أيام من الحادثة استفاق هان من غيبوبته في المشفى، ولسوء حظ جينيفر كان يتذكر كل ما حدث بالتفصيل. أخبر الشرطة أن أحد القتلة كان يتعامل مع ابنته كما لو أنه يعرفها، وأنه كان يتهامس معها أثناء ربطها إلى درابزين الدرج. استدعى المحققون جينيفر لأخذ إفادتها مرة ثانية، وكان الحديث معها بلهجة مختلفة هذه المرة. قال لها المحقق أنهم عثروا على أدلة تثبت أنها متورطة في الجريمة، وأنها كانت على تواصل مع العصابة. غطت جينيفر وجهها بيديها وانفجرت بالبكاء، وبدأت تؤلف رواية سخيفة لا يمكن تصديقها. قالت أنها كانت تحاول الانتحار لأن أهلها أبعدوها عن دانيال ولم تستطع قتل نفسها، لذلك استأجرت العصابة ليدخلوا إلى بيتها ويقتلوها، ولكن حصل سوء تفاهم وقتلوا والديها بدلا منها. تم إلقاء القبض على جينيفر مباشرة واستدعي دانيال للتحقيق. كانت هناك الكثير من التناقضات بين إفادة جينيفر وإفادة دانيال. لم يذكر الأخير أبدا أن جينيفر كانت تفكر بالانتحار، وقال أن كل تفكيرها كان محصورا في الخلاص من رقابة والديها. اكتشف المحققون أيضا أن دانيال أعطى جينيفر هاتفا محمولا، وعندما قاموا بالبحث في هذا الهاتف استطاعوا استعادة مئات المحادثات المحذوفة والتي جرى من خلالها التخطيط للجريمة. ألقي القبض على دانيال،
وعلى أفراد العصابة التي نفذت العملية. خلال جلسات المحاكمة قامت جينيفر بمحاولات يائسة لنسج رواية تفسر نصوص المحادثات مع كراوفورد ومع دانيال، لذلك امتدت هذه الجلسات إلى ما يقارب 10 أشهر أدلى خلالها أكثر من 50 شاهدا بشهاداتهم. بدت جينيفر متفائلة قبل النطق بالحكم، ولكن تفاؤلها تحول إلى صدمة ودموع. حكمت المحكمة على جينيفر بالسجن مدى الحياة مع عدم إمكانية الإفراج المشروط بعد 25 عاما، وحكم على دانيال شريك جينيفر في التخطيط وعلى كل من كراوفورد وديفيد اللذين أطلقا النار بالسجن مدى الحياة مع إمكانية الإفراج المشروط بعد 25 عاما. أما كارتي فحكم عليه بالسجن لمدة 18 عاما مع إمكانية الإفراج المشروط بعد 9 أعوام. أعطى القاضي أيضا أمرا بمنع الاتصال بين جينيفر وعائلتها بناء على طلب والدها وأخيها، مما يعني أنها لن تستطيع الحديث معهم مرة أخرى. يقول هان: يقولون أنني محظوظ لأنني لازلت على قيد الحياة، لكنني أشعر أنني ميت أيضا. آمل أن تفكر ابنتي جينيفر فيما حدث لعائلتها، وأتمنى أن تصبح شخصية نزيهة في يوم من الأيام. هو الآن غير قادر على العمل بسبب إصاباته ويعاني من الأرق والكوابيس. لم يستطع تحمل البقاء في منزله، لذلك انتقل للعيش مع أقاربه في الجوار. أما فيليكس فقد انتقل إلى الساحل الشرقي بعد تخرجه من الجامعة ليهرب من وصمة عار كونه أحد أفراد عائلة بان، كما أنه أصبح منغلقا على نفسه ويعاني من الاكتئاب. كان بإمكان جينيفر أن تترك البيت، ولكنها لم تكن تملك القوة للوقوف في وجه والديها، ففضلت قتلهما على تخييب آمالهما، وذلك لأن الكذب في حياتها أصبح أمرا عاديا، لدرجة أن الخط الذي يفصل الواقع عن الخيال أصبح غير واضح بالنسبة لها، وكذلك الخط الفاصل بين الخير والشر.